السلام عليكم ورحمة الله. توضيحات على بعض الأدوية يا ناس اللي راهم يدورو في ال marché نتاع الجزائر. بالنسبة للجزائر، هذا Coxibrex، هذا célécoxib و Célébrex. كي تروح la pharmacie يعطيك هذا، يعطيك برك. والمشكل وين؟ كي يحطلك طبيب Célébrex هو بذاتو ال français هذاك ميعطيهلكش، على بالهم بلي مليح، c'est une marque élevée تاع فرنسا تاع خارج، يعني خادمينو مليح، ميعطيهلكش هذاك، يمدو لصحابهم، يمدو معريفة، يمدو على بالو l'efficacité تاعو كيفاه، ميمدولكش ويمدلك هذا Coxibrex ولا يعطيلك célécoxib. هذا célécoxib هذا مصنوع هنا في الدار البيضاء في الجزائر، و Célébrex 200، هذا 200، هذاك 200. Célébrex français، أي باطا زرقا تاعو مصنوع في فرنسا يا جماعة. Célébrex français هذاك 200، تاكل منو 600 milligrammes ما يديرلك والو، ما يحركش لكش le système nerveux تاعك مرة، وشنهي يروح لك la zone douloureuse. المهم عنده une grande efficacité تاع la douleur. هذا بالنسبة ل Célébrex 200 français. Alors là تروح la pharmacie يعطيك هذا والازرق هذاك مدرقينو، مدوه هم على بالهم déjà، وصاوهم، هم يوصيوهم الكبار يوصيو الصغار، يعطي لهم هذا Coxibrex هذا ويقول له اشربوا العشية. على بالكم يا ناس، هذا كي تشربو في الليل déjà l'efficacité نتاع هذا ونتاع فرنسا هذاك الازرق، نهضرو بالدارجة، موش كيف كيف مرة نهائيا. تشوف la notice، les anti مامش كيف كيف نهائيا. هما كيف كيف، مكتوبين كيف كيف، بصح la matière ماهيش كيف كيف نهائيا. Célébrex français تشرب حتى ل3 600 milligrammes، والله ما تحرك لك شعره. هذاك تعود en état، يعني عندك سطر بزاف، ما يدير لك والو. هذه بالتجريب، يروح لك la zone douloureuse، يدير l'efficacité تاعو والسلام عليكم. بصح هذا Coxibrex c'est avec يعني essai، هذا تشرب منه حبة، تستغلو مليح، هذا تشرب منه حبة يا ناس، يقول لك وال pharmacien الله قضي عليها، ما يعرفش واش يقول لك، اشربوا العشية بعد العشاء. على بالك كي تشربوا بعد العشاء واش يدير لك؟ يطلع لك direct le système nerveux مباشرة. Le système nerveux c'est avec essai، ما حناش نهضروا في الفيديو ولا نقولوا قالوا لنا. هذا انا مسياه انا شخصيا، jamais شربت هذا، لاول مره شربته البارح، بايت مع الموتى ندور. Alors là c'est un médicament يعني c'est très dangereux، صح médicament dangereux، ماهوش كيما Célébrex تاع فرنسا، impossible. انا je pense بلي اللي راهم يخدموا في ال pharmaceutique هذه algérienne راهم يزيدوا له في la dose، ولا la dose تاعو، la matière تاع هذا وتاع فرنسا مش كيف كيف. والله يا جماعه غير الليله كامله، والغريب في الامر مش ما ينعسكش، يذقل لك راسك، تولي تشوف double، تولي تشوف حوايج ما كاينش، تولي ما فهمتش انا يعني la dose تاعو هذه وشنو هي. والله كي عاد 200، مهما 200، مهما 200، ليه الفرونسيس يخدمو خير منا حنا مثلا؟ حنا normalement حنا اللي نخمو على بعضنا، حنا اللي نخدمو يعني l'efficacité تاعنا. بصح حنا لهنا في الحالة هذه ناس، انا اللي راني مسيي، ما نقولكش قالوا لي، كون نقول قالوا لي نكذب. و je suis pas un pharmacien، je suis pas c'est-à-dire un médecin ou un don ou un savant، je suis un chercheur. نحب نبحث، الحاجة اللي نلقاها من بكري نقراها. أنا كنت نقرا le Nouvel Observateur en 75 كي كان يجي ل Saint-Arnaud à Sétif، وفهمنا الحمد لله. مالا هذا الدواء Coxibrex هذا méfiez-vous de هذا، ما تستعملوهش هذا. لا استعملتوه يا ناس. نهدر لكم يعني وجدو رواحكم. و le pharmacien واش يقولك؟ يقولك استعملو في الليل. Celebrex généralement يتشرب في النهار ميتشربش في الليل، puisque هو anti-inflammatoire، مضاد للالتهابات كيما Solupred و ذاك، تقدر تقول مضاد حيوي. مضاد حيوي ميتستعملش في الليل، يستعمل في النهار. هو المضادات هاذو يستعملو في النهار puisque يخدمو بزاف. نزيدو نروحو لهذا، هاكم فهمتوه. نزيدو نروحو لواحد الحالة، jamais يعطيك الدواء هو origine، ديما يعطيلك générique. نزيدو نروحو Lexonal، كي تروح Lexonal شوفو واش يعطيوك. يعطيوك هاذي Encéphal 1 gramme algérien، هاذي injectable ولا comprimé تهلك. و Lexonal وقتا تستعملها؟ تستعملها en état de danger، 1 gramme. تروح تا للطبيب يعطيلك وحدة كيما هاذي، تستعمل 1 gramme العشية و 1 gramme الصباح، alors là تولي تشوف روحك مانيش على بالي كيفاه راك، دنيتك الكل تولي تخدم من راسك من شعرك لرجليك. هذه Encéphal، ما يعطيلكش Lexonal ويعطيلك هذه générique برك، و Lexonal يمدوها للمعرفة. هذه نروح منها، نزيدو نروحو لحالة أخرى. شوفوا يا ناس، هذه Gluronor، Gluronor هذه 30 milligrammes، هذه تاع l'abaissement تاع la glycémie. شوفوا الطباء ربي يهديهم، طبيب كاين اللي هو يعني يعرف لهذا، c'est son métier، يعني يخدم la glycémie كيما يقولها طبيب تاع سكر، كيما يقولوها تاع la tension تاعو. كي يعطيلك هذه تسمى c'est la deuxième catégorie de glycémie تاعك، تضرب في ال Glucophage 850 وهذاك تسمى راك في ال deux، catégorie deux. هذه الناس يشربوها صباح، على بالك واش هي؟ تهبط la glycémie sec، يطلع لك السكر تهبطو لك d'un seul coup، fraction seconde يكون هابط، يكون 3 غرام 4 غرام تلقاه هابط حتى ل 0.5. وشوف الغلطة والراهي كبيرة، من ممكن الله أعلم، ما نعلمش يعني بالغيب، بصح على حسب ما نشوف باللي واحد يقول لك مات بالسكر، واحد مات بالسكر، راه ياكل هذه كي يبغى يرقد، surtout لا عاد في ال deux، catégorie deux. إلا كلا هذه Gluronor هذه 30 كي يبغى يرقد ولا كي يرقد، راه يتهبط له السكر sec، surtout لما تعشاش، اي يموت قبل لا يرقد. هذه ثاني بالتجريب يا جماعة، بالتجريب. هذا الدواء اللي قلت لكم عليه راه مجربينه. هذه Gluronor يا جماعة، اللي عنده ما ياكلهاش كي يبغى يرقد، ياكلها وهو شبعان. هذا كي يعود عنده deuxième catégorie. الصباح كي يفطر، و c'est-à-dire يفطر très très bien ويشبع كرشو très très bien، يضرب وحده باش يعدي la journée تاعو très bien، ما يجي يهبط السكر، ما يجي يهبط إيه، تهبط بشوية، يعني تهبط بشوية. علاه بشوية؟ parce que ماكل أو ماكل، وتفيق له السكر كي يهبط لك. أو كاين des signes، تولي الارتعاش، يولي la sueur، تولي الشواربك يوليو يرجفو، يديك يرجفو، يبين السكر. بصح كي تاكل بزاف وتاكل هذه c'est-à-dire في النهار، هاي باينة بلي هي اللي راهي تهبط لك في السكر باش تعاونك. حتى وتتلاقى مع جماعة، قال نروحو نشربو ناكلو الحلويات ونشربو c'est-à-dire les limonades gazeuses ومن، ما تخافش، هذه تهبط لك السكر. بصح هذه attention attention attention، في الليل في الرقاد، هذه في الليل راهي ما تتكلش نهائيا. والطبة راهم الأغلبية، يعني les généralistes، راهم يمدوا هكذاك، ما يمد يعطيلو وما يفهموش، ما يقولوش. مثلا هذه بالتجريب ثاني جربناها يا الناس. هذه السكر كان في 3,5، 3,5، شربناها، قسما بالله غير تولي les urgences 0,7، نعادو نديرو له في السيروم، طاح تولي السبيطار، والله غير تولي les urgences. هو موش ماكل وكلا. هذه نطلب منكم هذه. Attention على الرقاد، هذي راهي تتشرب غير الصباح و تتشرب على الشبعة، كيما مثلا في رمضان وقت تشربها، متشربهاش في السحور، متشربهاش في الفطور puisque السكر تاعك هابط. في السحور كي تعطيها bien comme il faut، كي تضرب حبة متخافش، حتى اضرب منها نص حبة، نص حبة و ترياجي، وراهم الناس ربي يهديهم، والسلام عليكم.